English idioms، مصطلحات بالإنجليش. رقم 1 Go Dutch، معناها إن كل واحد يدفع حسابه لنفسه. دي بالظبط نفس الكلمة اللي احنا بنقول عليها هنا نظام إنجليزي. مثال لده لما نقول Let's go Dutch on dinner tonight، يلا نمشيها النظام إنجليزي على العشاء النهاردة. رقم 2 Keep your eye on، معناها خلي بالك من أو ركز قوي على، وبتمشي مع الأشخاص وبتمشي كمان مع الأشياء. زي برضو لما نقول keep your eye on your bag in the market، خلي بالك من شنطتك في السوق. كمان لما ممكن نقول this guy is so suspicious، keep your eye on him، الراجل ده تصرفاته مريبة قوي، خلي عينك عليه. رقم 3 loose screws، غالبا بتتقال بشكل كوميدي على حد يعني هيئته بتصرفاته كده ان هو شخص مخ وضارب. رقم 4 دابي داونر، المصطلح ده معناه حد نداب بياخد معاه النكد والكآبة منين ما يروح. على سبيل المثال لما نقول We were all excited about the trip but John kept mentioning everything that could go wrong with it. Such a Debbie Downer. كلنا كنا متحمسين للرحلة بس جون فضل يقول على كل حاجة ممكن تجرى غلط في الرحلة. نداب قوي. This is Premier English by سارة، ودي كانت شوية مصطلحات بالإنجليش.